السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس بخير، راكم ملاح الحمد لله. كنت قاعد حاكمني ال vide نخمم في كاش sujet نحكي عليه، mais كيما عصرت مخي والو، الافكار zéro. حتى comme par hasard لحقني message في الانستغرام، لقيت واحد بعث لي قال لي: يا خو علاه ما تحكيش على واحد البنادم؟ سبحان الله، جا في وقته. انا كنت نحوس على sujet حتى جا ليا وحده. هيا يا خاوتي، بعث لي فيديو تاع واحد طايح اندرو تيت زعما mais من واد كنيس. انا هادي النوعية تاع العباد ما نقدرش نسكت عليهم، الله غالب لازم نهضر. ما وبدون اطاله، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner ونبداو الفيديو. آيا يا خوتي، هاد البنادم اسمو زياد، mais طايح لهم زعما اندرو تيت، شغل حاجة خشينه وكاع، زعما الرجل open minded اللي شاد كاس قهوة ويهضر. mais المشكل تاع حبيبنا بلي هو يهضر لهم غير على نسا و les féministes، 99% من les vidéos تاعو غير على les sujets تاع النسويات. كنت تسقسي واش يحب كاع في حياته يقول لك نسا. حبات الرسم ولا الرياضة ولا الفروسية ولا هذيك الجيتاره. نساء. ايش يحب؟ النساء. ايه. على كل حال، هذا البنادم عنده بزاف ملي تشار بواحد الفيديو تاع la poubelle، ماشي هذاك هواري بومدين لايت، لا لا خاوتي، هذا واحد اخر. mais انا قلت بالك حبيبنا من هذيك التبهديله اللي دارها هداه ربي تسقم، mais malheureusement راه غير يزيد يتفيمينيز اكثر واكثر حتى خرج على السيطرة. واذا ماشي هو يخلص عليك في le premier date، à la poubelle. واذا يهضر بزاف على l'ex تاعو، à la poubelle. واذا ما وصلكش مور ال date للدار، à la poubelle. واذا ما عيطلكش مور ال rendez-vous، premier rendez-vous تاعكم، à la poubelle. واذا يحكي بزاف على الطوموبيلات والانجازات تاعو، à la poubelle. واذا ما سقساكش انت واش تحبي في حياتك le premier rendez-vous، يهضر غير عليه، à la poubelle. واذا راكي ça fait 3 سنين وانت معاه ومازال ما خطبك ما دار والو، à la poubelle. اي اي اي، كيما شفتو خاوتي، مور هادي تباديله normalement خلاص يخبي وجهو والناس تجي contre على واش قال وخلاص الحكاية. mais malheureusement كيما على بالكم، مادام راك في l'Algérie كي دير تبهدايل ولا عفايس ضد المجتمع تاعنا تولي مشهور يتبعوك الناس. يا اخي بلاد شكوبي يا اخي. المهم خلينا نولو لصلب الموضوع يا خوتي. ياك على بالكم بلي كاين المرأة المثقفة، ال independent woman وكاع، بصح jamais سمعت انا بلي كاين الرجل المثقف، هذه اول مرة نسمع بها. mais المشكل يا خوتي ان المرأة المثقفة تلقاها féministe واقفة مع النساء قلب ورب ضد الرجل مهما يكون، حتى وتكون هي غلطة. يسمى هكذا normalement الرجل المثقف يكون ضد المرأة، بصح حبيبنا اللي راني نحكي عليه لا لا، هو ضد الرجل. نعم، كيما راك تسمع. يسمى حنا دوكا رانا نلعبو ناقصين، شغل هو منا بصح contre نا. باش تفهموا واش راني نقصد نخليكم تشوفوا مثال صغير على حبيبنا اندرو زياد. مرتك خدعاتك وبيناتكم عشرة وعندكم دراري كيف كيف، et tu te demandes واش تقدر دير في la situation هذه. نقول لك واش تقدر دير في situation كيما هذه. اول حاجه، ما تقولش لمرتك اللي حكمت عليها حاجة ابدا. ثاني حاجه، ما تخربش دارك بيديك. ثالث حاجه، شوف الراجل هدايا اللي مرتك خدعتك معاه، شوف الصفات اللي فيه هو وما فيكش نتايا، وسي كيفاش تاخذ الصفات تاعو وطبقهم على روحك باش تسي كيفاش تعاود تربح مرتك. parce que لا المراة هذه خدعتك، c'est que لقات في الراجل هذاك des choses اللي ما راهمش فيك نتايا ولا اللي فقدتهم نتايا. donc essaie طور روحك، essaie كيفاش تعاود تربح دارك، تعاود تربح مرتك، اخدم على روحك. رابع حاجه، ما تخليش واحد وليد حرام يجي يدي لك مرتك هكذاك برك ما بين يديك. ايا من هذا المثال يا خاوتي راكم تشوفوا السيد زعما طايح الرجل المغوار اللي ما يحبش على المرأة مسكين. على هذيك يدخل la page تاعو تلقى 99.99% اللي تبعوه كامل نساء، والاغلبية تاعهم يا تلقاها المرأة المتحررة يا تلقاها sociale. parce que الا لقيت روحك داخل في سوق نساء وكاع راضيين عليك، اعرف باللي راك غلط officiel. mais خونا اندرو زياد كي شاف شوية فراشات يدعموا فيه ويدافعوا عليه وكاع، نسى على روحو باللي normalement بلاصتو مع الرجال ماشي مع نساء. هيا ولا المحتوى تاعو يهضر غير على المراة، هضره زوج تلقاه ينصح في المراة ويحاول بكاع الطرق باش يلعبها زعما راجل différente، زعما هو ماشي كيما الرجال تاع الجزائر، شغل طايح جنتلمان، راك فاهم. اذا راجل جا قال لك حاجة من الحاجات هادويا، غير هربي اختي العزيزة. واذا راجل جا قال لك باللي يما c'est une vraie femme parce que دات الدل من عند بابا 30 سنة وهي صابره معاه، اذا راجل جا قال لك باللي يماه صبرت parce que باباها تزوج عليها زوج خطرات ولا ثلاثة، اذا راجل جا قال لك باللي يماه كانت تمد دراهم لباباه ولا ما كانش موفر لها الامان المادي والعاطفي و quand même ريحت معاه، غير هربي. واش معناتها؟ مع هذا الراجل هذايا عنده فهم غلط c'est quoi une vraie femme. ايه، وتفكرت باش نمد remarque قبل ما يجوا les fans تاعو les féministes. انا ما رانيش ضد المراة والحقوق تاعها وكاع، parce que ربي سبحانه عطى لها حقوقها في الدين تاعنا، راهم باينين، ما كاش مخلوق راح يقول العكس. بصح انا راني ضد هذا المخلوق والافكار تاع الخرطي تاعو، parce que من كثرت راهو داخل في سوق نساء حتى قريب يولي féministe اكثر من المراة ذاتها. هذه c'est la mauvaise génération، النساء اللي عندهم عقلية تاع بكري. حنايا في المجتمعات تاعنا الرجال هما اللي يقول لك باللي عندهم العقلية تاع بكري، النساء ما نحبهمش يتطوروا وحنايا لازم نكونوا كيما كانوا جدودنا et cetera. mais la génération تاع اليوم ما كاش منها. انا j'appelle ça de l'hypocrisie، النساء اللي عندهم العقلية تاع بكري. علاش؟ parce que النساء مازال لهم بالعقليه تاع انا الراجل كيحبني يديني ويعاونني ويصرف عليا et cetera. mais بصح la nouvelle génération تاع اليوم، الرجال تاع اليوم ما يقدروش يمشوا مع النساء هادويا. علاش؟ parce que الرجال تاع اليوم ما عندهمش communication، الرجال تاع اليوم ما يحبوش l'engagement، على بالو باللي لا تزوج مع وحده يقدر يشوف واحد اخرين ويقدر يهضر مع واحد اخرين، donc ما يعطيش toute la valeur qu'une femme devrait avoir، تما يشوفها comme une option qu'il peut se permettre. اوه، احبس احبس اندرو زياد، ما تحكيش على الرجال هكذا. اذا انت هادي عقليتك ما تعممهاش علينا كامل يا خويا. انا مرتي نخدم عليها ليل ونهار ونصرف عليها بلا مزيتي. هذا هو دور الرجل في حياة المرأة، يوفر لها حياة كريمة وتعيش la belle vie، ماشي نستنى مرتي تروح تخدم باش نتقاسموا الشهرية كيف كيف وتقول باللي عندها عقلية جديدة. parce que اشباه النساء تاع دوك اللي حاسبين روحهم احرار ويديروا واش يحبوا، سبتهم العباد اللي كيما انت اللي طايحين open minded زعما، parce que على بالهم مادام نتوما كاينين راهم ضامنين المستقبل تاعهم مهما يديروا في حياتهم. donc انت الانجاز تاعك في الحياة كيفاش تعجب النساء. شحال من راجل ملي ينوض الصباح العشية هو يخمم كيفاش يعجب النساء، comment avoir plus de femmes، comment avoir plus de followers. اللبسه تاعو على جال النساء، يشري طوموبيل على جال النساء، يخدم على جال النساء. est-ce que vraiment هذا هو الانجاز تاع الراجل تاع الصح؟ ضيع في وقتك، جوزوا وقتهم في les vidéos وتشوفوا comment séduire les femmes. نهضر مع 100 وحده، 30 وحده ترجع لي، 10 نقدر نقصر معاهم تاع الصح، وبالك تصدق لي وحده ولا زوج العشيه. ولا لا ولا لا، سبحان الله، يسمى درت هذا الفيديو ما remarquيتش بلي راك تهضر على روحك. ها شكون اللي راهو داير محتوى باش يعجب النساء؟ انت. شكون اللي طايح زعما الرجل المغوار؟ انت. شكون اللي راهو يضيع في وقته ويدير les vidéos باش يتبعوه نساء؟ انت. افطن يا اندرو زياد، من كثرة وليت تخمم غير في نساء حتى وليت تكلاشي في روحك، parce que انت راجل ماشي لهذه الدرجة quand même. شوف حبيبنا، باش دير محتوى واحد ما يسالك، راك libre، ربي سهل عليك. بصح كي تجي تمد نصائح اهدر على واش يتماشى مع الدين تاعنا واهدر على les deux côtés، بالمعنى كي رجال كي نسا، كاين اللي مليح وكاين اللي ماشي مليح، رانا كامل في الهوا سوا. ماشي تلعبها زعما واقف في صف النساء برك باش تعجب شوية فراشات ومن بعد تقول باللي تهدر la vérité اللي ما تعجبش رجال. لا لا حبيبنا، رجال تاع الصح على بالهم بهذا شيء ومحال راح يأديو المراة ولا يحقروها. اسمع، ما تحكيش على الرجال وترجعهم باللي كامل ماشي ملاح غير باش يرضاو عليك نسا، parce que كي نسا كي رجال عندهم حقوق وعندهم واجبات، وهادو اللي عطاهم منا هو ربي سبحانه في القران والسنه. اسمع، اذا انت مسلم تبع واش قال ربي برك، ماشي واش قالوا الكفار اللي لاعبينها متحضرين وكاع. باش نوضح واحد العفسة قبل ما نكمل ويكتبوا les fans تاعو les féministes رايهم المتعصب، انا انسان عندي des principes، نمشي مع الحق، كما يقولوا لكل ذي حق حقه، ما نحقروا لا مرأة لا راجل. اذا كانت حاجة تطابق مع واش قال ربي والرسول عليه الصلاة والسلام راني معها قلب ورب، واذا كانت تخالف واش قالوا راني ضدها. هذا ما كان. يسمى كنصيحة مني، أنا ما رانيش ضدك كشخص، ربي يسهل عليك، mais أنا راني ضد المحتوى تاعك، ما لا غير سقم روحك، parce que بزاف حاجات هدرتهم انت في les vidéos تاعك راهم ضد العقيدة تاعنا. وابسط مثال تحكي على ال date و les relations تاع قبل الزواج وتطيح بالسترة والحجاب و et cetera. يسمى انت راك تشجع على عفسه ما تماشاش مع الدين تاعنا. ما لا ما عليك يا خويا، غير تراجع نفسك والمحتوى تاعك وربي يسهل عليك في حياتك. الصوت تاع المراة عوره، المراة ما يلزمش تهدر، المراة ما يلزمش تخرج، المراة يلزم تكون مغطيه من الفوق للتحت، المراة ما تقدرش تمشي، المراة بالك تقدر تتنفس، بالك تقدر تشوف، بالك تقدر تاكل. اليوم تانيك خص غير نزيدو نلبسوا لها شكاره تاع زبل باش تكونوا نتوما satisfaits، alors que الزبل c'est العقلية تاعكم نتوما. نتوما كنتو تغطوا الشمس بالغربال. L'essentiel خاوتي، لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم، واذا عندكم كاش sujet ولا بنادم حابين نحكي عليه بعتوا لي في الانستا. ما وبدون اطاله، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner، ونتلاقاو في الفيديو الجايه ان شاء الله.